بالنسبة للانتظارات نتاع المقابله، كنا بانين عليها برشا المقابلة هذه على مستوى النتيجه، و surtout في l'entame شفت اللي كانوا الملاعبيه vraiment كانت عندهم رغبة كبيره، والشيء اللي حضرناه pratiquement مشينا فيه. الملاعبيه في 30 35 دقيقة الاولى عملوا كل شيء، يعني فما اربع خمسة وضعيات اللي كنا مفروض علينا نتمتعوا بالاوقات ال favorables هذوك وناخذوا اسبقيه. malheureusement هذا شيء ما صارش، وزيد في الوقت اللي احنا كنا خير من المنافس، المنافس نجح باش على contre-attaque pratiquement طلعوا ثلاث اربع مرات سجلوا منها هدف. صعيب sur le plan mental وقت ترى روحك اللي انت قاعد تعمل في كل شيء وفي الاخر تلقى روحك خاسر من 1-0. نفس السيناريو في ال deuxième mi-temps، surtout في l'entame، في الدخلة كنا بانيين باش نبداو ونرجعوا في النتيجة ونعاودوا ناخذوا اللعبه، وما في كل وقت هذاك زيدو on encaisse un deuxième but على balle arrêtée كانت عندنا. الماتش كان وقتها ولا صعاب. ملاعبيه قعدوا concentrés، عملوا اللي لازم يتعمل، رجعنا على المستوى 2-1، وكانت عندنا العديد من الوضعيات اللي نجموا نرجعوا حتى لمستوى النتيجه. malheureusement في الاوقات هيك زدنا غلطنا التالي و l'adversaire سجل على ضربه جزاء 3-1، automatiquement ولا ماتش صعيب. Déception كبيرة vu المردود الكبير surtout نتاع الشوط الاولاني. فما وجه قبل ما نقبلوا البونتو الاولاني، بالنسبة لي انا وجه محترم برشا نتاع النادي الافريقي قبل ما نقبلوا الهدف الاولاني في كل شيء. الملاعبيه pratiquement ماهوش ساهل défense organisée بخمسة قدامها زوز و5-4-1 في المناطق نتاعهم وتخلق العدد الكبير هكا من الفرص، يعني الملاعبيه اللي لازم يتعمل عملوه. بعد فما وجه اخر نتاع précipitation surtout في 2-0، وقت تلقى روحك انت تلعب مليح وتعمل في كل شيء وقريب باش تسجل هدف، في الوقت هذاك تلقى الكره اللي تطلع تقبلها، فهمت؟ Sur le plan mental ça a été très très difficile à gérer. اكيد بعد ما تلقى روحك 2-0 وبعد 3-1 وتلعب على ارضية ميدانك، اكيد باش الجمهور يكون غاضب ويكون متقلق برشا من النتيجة. Coach، مش نحكيو عن Bon، نتكلم انا على اللي صار اليوم في المقابله، المردود نتاع الملاعبيه، كيفاش صار السيناريو. بعد tout ce qui باش يصير مازال la nuit porte conseil، نشوفوا شنو باش يصير من بعد. المقابلة اليوم تشوف ال niveau de jeu نتاع الملاعبيه كان محترم وعملوا كل شيء، في وقت من الاوقات ما همش récompensés. بالطبيعة ال résultat باش يتحمل l'entraîneur، ال victoire ديما collective و l'échec ديما collectif. بالنسبة لنا بالطبيعة ال résultat احنا on est impliqués اكثر من الملاعبيه في les situations هذه.